تعرض أليخاندرو بابو جوميز الفائز بكأس العالم مع منتخب الأرجنتين لاختبار المنشطات الإيجابي بسبب تناوله ملعقة من شراب السعال الخاص بنجله بطريق الخطأ. بعد إجراء الفحص في تشرين الأول أكتوبر 2022 تبين تواجد مادة تربوتالين المحظورة في جسمه، مما أدى إلى إيقافه لمدة عامين من قبل لجنة مكافحة المنشطات الأسبانية. جوميز نفى بشدة ممارسة أي أدوية محظورة وأعرب عن رفضه القاطع لاستخدام المنشطات. لعب جوميز الموسم الماضي مع فريق إشبيلية في أسبانيا وانتقل إلى صفوف مونزا الإيطالي هذا الموسم. ويعد جوميز الوحيد الذي فاز بكأس العالم للأرجنتين في مونديال قطر في نهاية العام الماضي، وللأسف لم يتم اختياره للعب مع الفريق في هذا العام. لا تنسى الإعجاب والاشتراك والضغط على جرس الإشعارات لتبقى على اطلاع دائم بأحدث محتوياتنا. شكرا للمشاهدة.